تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين، نحييكم من قاعة number 1 الزعفرانيه والجلسه التدريبية. اليوم ايش عندنا؟ يوم صدر وكيل واكتاف ودفه ورجل وساعد وجولف ومعده وجري ومنشاريه وجولف وساعد. ما تخلي عضلة ما تشغلها. دير 300 ملغ جرام مي. يراد لنا طاقة قبل التمرين. عاشت ايدك. هاي 300 جرام. هاي شنو نوع الطاقة؟ دراجون. لا، شركة دراجون هي فينوم. شنو على الشركة؟ إيه؟ قايله المبتدئ يخلي من الخاشوقه الصغيرة. المبتدئ يخلي بهاي. بس احنا مو بشر عاديين. عافية، والعنده القوة المفرطة شو يخلي؟ كبيرة. بالكبيره، وخاصة اللاعبين القوة البدنية. انا وياك كم واحد؟ 10 ب10. هاي واحد وهاي اثنين. الافراط مو زين. شتم الريحة يا طعم. الله، الرقي. الرجي. باوع الرجي. الرجي بالفصحى. هسه شراد BCAA، احماض امينيه مال كيفن لوفرون. هاي الاحماض الامينية تمنع الهدم واستشفاء عضلي. هم خاشوقه وهاي الخاشوقه الثانية. وين الثانية؟ غير تجي بالشعب. اها حشرت. وهاي الثانية. يلا اذا زاد الخير طشر تطشر. بعد التمرين احنا ما عندنا وقت، احنا باقيين للحله. ثاني يوم. ثاني يوم شو راد لنا؟ يراد لنا جلوتامين. هلا ابو علي، اذا جيت الا بوقتك لازم نزيد الجرعات لان اجى ابو علي. يستاهل ابو علي. يستاهل ابو علي. ابو علي مو تأمر. هلا عيوني. علي حبيبي يا عازميك. عازميك على القوة المفرطة ابو علي. انا قلت اجي واجي ولا واحد. احسبها علينا، كانت عندنا اشغال بالمحافظات. نرجع ندير لابو علي scoop لان ابو علي ثالثة. تعال ابو علي، وصلت. وصلت ابو علي، وصلت يمنا ابو علي. وصلت من رجعت. ابو علي لا تروح، هي هاي اخر يوم بحياتك. يا الله. وين القبق؟ ما مات وراها؟ لا. power و BCAA و glutamine. عافية بارك الله بيك. خذها رجها. تعال ابو علي، اظهر. رجها ابو علي، اظهر بالاضواء. منور منور. بس بوتيته سلك. باوع هذا على البوتيته. بس تمام تمام. من الكبير للصغير. الله. اول واحد ابو علي، اشرب. كلها؟ تاكل شلون خليها؟ اشرب. ايش قد اشرب؟ ثلث، تشرب ثلث. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ابو علي بقينا بقينا معود. ابو علي لا، ابو علي خلصت. خلصت ثلث. الحمد لله وشكرا. خلصت خلصتوها. جرها جعب. لا هاي اكثر قوة. عافية. خرطه سحريه هاي. هاي.